عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في وصفة جديدة وفيديو جديد على قناة ميريما فود. اليوم ان شاء الله وكاقتراح لليوم انا نحضر معكم لي كاب كيك او لي مادلين اللي كيعطيونا كمية وفيرة، اقتصاديين وسهلين في التحضير ديالهم بنكهتين مختلفتين، نكهة الشوكولاتة ونكهة الفاني، بحشوات مختلفة كيجيونا لذاذ بزاف وبنان بنان ساهلين كيف ما قلت لكم في التحضير ديالهم، ما كياخذوناش وقت كتير، كيجيونا مقببين كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. نعطيكم السر باش يجيوكم طالعين الارتفاع ديالهم للفوق وما يسيحوا لكمش على الاوراق او على الاكياس الورقيه من الجوانب. الشكل كيف ما كتشوفوه قلت لكم مقبب وكيجيونا مفشفشين مفشفشين، بنان بزاف بزاف هشاش، رطبين، كاقتراح للفطور الصباح، قهوه المساء والمدرسه والعمل، لما لا. اول حاجه غنديروها وهي الفران، كنشعلوه من الفوق ومن التحت على درجه مرتفعه قبل ما نبداو، ولايك للفيديو واشتراك للتشجيع. ندوزو على بركه الله. مقادير بالنسبه للكاب كيك: عندي 3 ديال البيضات كيكونوا بدرجه حراره الغرفه، حجم متوسط، علبه ديال الياغورت بنكهه الفاني، 2 معالق كبار ديال الكاكاو المور، كاس حليب، عندي كاس سكر سنيده، عندي كاس ديال الزيت، عندي كذلك 2 اكياس من خميره الحلويات، و2 اكياس من السكر فانيلا، بالاضافه القبيصه ديال الملح، وكنضيفوا كذلك قشور ديال الحامض الا كانوا متوفرين، كيبقى لكم الاختيار. وندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير كان هي عاديه جدا. كناخذوا بول كنحطوا فيه 3 ديال البيضات اللي يكونوا ضروري بدرجه حراره الغرفه، كنخرجوهم من قبل من الثلاجه، كنضيفوا كاس ديال السكر سنيده اللي هو كيعادل لنا 150 غرام، كنضيفوا السكر فانيلا، فانيلا عفوا، ساشي ديال السكر فانيلا اللي تقدروا ديروا غير كيس واحد ولا 2 ماشي مشكل، الا كان غير واحد متوفر ماشي مشكل. وضفت وطربت مزيان وضفت الحليب وعاودت خلطت، فالمقطع كان تقطع ليا. ودابا ضفت هذا الياغورت بنكهه الفاني، وغادي نضيف من بعد القبيصه ديال الملح وكنخلط. ما كانش الطرب الكهربائي، ديروا الخلاط الكهربائي، ضيفوا جميع السوائل وخلطوا، يعني عادي جدا. كنا كنحضروا الكيك ومن بعد فاش كنساليو راه ضفت هنا القبيصه ديال الملح لتحسين الذوق. ودابا غادي نضيف ان شاء الله الدقيق راني مغربلته من قبل، فكنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه وانا كنخلط، شويه بشويه وانا كنخلط. السر الاول باش يجيوكم لي كاب كيك او لي مادلين يطلعوا معكم ناجحين وما يطلعوش ويعاودوا يهبطوا، ان الخليط خصو يكون ثقيل. ثقيل يعني تقل من الكيك، ماشي خفيف، ما خصوش يكون خفيف، ما خصوش يكون خفيف شويه، لا خصو يكون ثقيل وماشي ثقيل بزاف. انا غا معاكم وانا نقول لكم ونوري لكم كيفاش غادي يكون تقريبا القوام ديالو. بالنسبه للدقيق شحال خدالي، لان الدقيق كيختلف، يعني كل وحده وكيفاش عندها الدقيق. كاين اللي كيشرب دائما كنقولها وكاين اللي ما كيتشربش. هنا عندي 3 ديال الكيسان بقياس كاس العنبه، 3 كيسان بقياس كاس العنبه، فانا ما غندخلهمش كاملين، نقدروا غير 2 كيسان ونص. ولا كان عندكم البيض كذلك بغيت للاشاره كانوا غير 2 ديال البيضات بحجم كبير، نستعملوا غير 2 ديال البيضات مع دوك المقادير اللي عطيتكم كاملين، و2 كيسان ونص ديال الدقيق راه كافيين. انا هنا مع 3 ديال البيضات ومع هاد المقادير اللي قلت لكم، فانا درت 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، ولكن ما كملتهمش كاملين، فانا تقريبا واحد 2 كيسان ونص تقريبا هو اللي خدالي، هي اللي خدات لي اني دخلتها في هذا الخليط هذا. كنبدا كنحرك مزيان وانا كندخل وكنخلط جيدا. وكنضيف هنا الخميره الحلويات 2 اكياس، عندي بالمجموع 16 غرام. بالنسبه للحليب فانا عندي 160 مليلي، الزيت كذلك 160 مليلي. بالنسبه للمقادير غادي توجدوها في صندوق الوصف بالغرام وكذلك بقياس كاس العنبه. صافي كنبدا كنخلط كيف ما كتشوفوا، كنحرك. انا حصلت دابا على القوام اللي بغيت، فانا غادي نتقل شويه من لا فيديو باش تشوفوا. هذا هو القوام ديالو، يعني فاش كنبداو كنهزوه راه
كان تيبدا معنا معلك ومعسل وثقيل. هنا قسمت الخليط باش نحدد النكهات اللي بغيت. النكهه الاخرى راه ديال الفاني عاديه، وهنا درت معلقه كبيره تقريبا عامره ديال الكاكاو المر. يعني الا كان هذاك عندكم داك الكاكاو المر اللي ديال العبار فديروا منه معلقه كبيره، كيكون شويه مجهد. الا كان غير ديال الساشي فخذوا جوج اكياس ديال الساشي ديال الكاكاو المر. وإلا جاكم الخليط شويه ثقيل فضيفوا واحد قطرات ديال الحليب باش نحصلوا على نفس القوام اللي درنا في الاول. وهادو هما النكهات اللي كنتحصلوا عليهم. كناخذوا الانيه ديال لي كاب كيك كنديروا فيها الاكياس الورقيه اللي الثمن ديالهم مناسب، وكاين اكياس كذلك دوك الكرتونيه اللي بلا ما نحتاجوا لهاد اللاطا ديال الكاب كيك كيدخلوا مباشره كيطيبوا فيهم. هنا وجدت يعني الخليط ديالي، وجدتهم حطيت كلشي حدايا. بالنسبه للخليط فهو ما كيرتاحش، كنوجدوه في كيف ما غنوجدوه كيف ما غادي نصايبوه وندخلوه يطيب. بالنسبه للكميه اللي غادي ندير فانا كندير ثلثين او نص فايت بشويه، لانهم غادي يطيبوا في الفران شاعل من الفوق ومن التحت. اما الفران ديال الغاز اللي كان تيشعل مثلا غير من التحت ف غادي ديك الساعه ما غاديش ديروا هاد الكميه اللي قلت لكم، فغادي ديروا قل من النصف ديال يعني في القد ديال هذا الكيس الورقي. يعني ما نوصلوش حتى للنص، فقل من النص باش الا طلعوا لينا في الفران ما يسيحوش لينا. يعني الله غادي يطلعوا ويجيبوها هي هذيك. اما في الفران ديال الكهربائي فداك الجهد ديال العافيه من الفوق ومن التحت كيخليهم يطلعوا، وكيطلعوا هذاك الارتفاع ديالهم وكيحبسهم، يعني ما كيخليهمش يسيحوا. هذا هو علاش يعني بلا بغيتو تحصلوا عليهم في الفران الكهربائي كيجيو كيطلعوا لنا على داك الشكل اللي كتشوفوا بشكل مقبب. هنا كنزينهم بلي بيبي ديال الشوكولا اللي هما اولا الشوكولا قطع ديال الشوكولا ديال الكوكيز او لي بيبيت الاخرين العاديين. هنا هنا درت الحشوات يعني كتبقى اختياريه، تقدروا ديروا شوكولاته ديال الدهن. هنا درت انا الكونفيتور ديال الفريز، وهنا درت شوكولاته هكا قطعه ديال الشوكولا. من بعد فاش كنحط كنهز غير شي شويه ديال الخليط تقريبا واحد نص معلقه صغيره وكنغطي بها داك الحشوات. تتبقى الحشوه اختياريه، بغيتو ديروها ما بغيتوش ديروها كيبقى لكم الاختيار. هنا زينت كذلك باللوز مهرمش، يعني اللي عندكم كوك ولا ترشوا عليهم غير سنيده هكا من الفوق. ودابا غادي ندخلهم الفران باش يطيبوا كيف ما قلت لكم. غادي يطيبوا لينا يعني هنا في المستوى في الوسط درتهم، غادي يطيبوا تقريبا غادي ياخذوا ليا ناخذوا ليا من 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه حتى كيتحمروا كياخذوا اللوين صافي تيحبسوا هكا في الارتفاع ديالهم كيطيبوا صافي وكيوجدوا معنا. كيف ما كتشوفوا هما تاي طالعين كيطلعوا كيجيونا رائعين بزاف، ما نقول لكمش عليهم. كنتمنى انهم يعجبوكم، وكنتمنى نلقى يعني نلقى آرائكم يعني عندي في التعليقات. شكرا لكم بزاف. كنتمنى انكم تبقاو انكم تشجعوا القناة. شكرا لكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.